الله تعالى وبركاته. انا رجعت لكم من بعد ديك الوصفه ديال الفازلين. دابا جبت لكم واحد الوصفه جديده اللي هي حتى هي زوينه للكحبه، اللي هي حب رشاد. كلكم كتعرفوه. كتشديه كديريه مع رايبي، كترقديه فيه وكتخليه شي نص ساعه بحال هكا حتى كيطلق، وعاد باش كتاكليه للدراري الصغار الكبار لكلشي. ومن الاحسن اختي ديريه في دانون، كيكون المفعول ديالو مزيان. دابا انا غادا نوريكم كيفاش كندير ليه. هذا كديريه للوليدات الصغار، بالنسبه ليهم عزيز عليهم دانون ريبي داناب كياكلوه ليك. بسم الله على بركه الله. ها هو اختي كنديروا ليه بحال هكا. بسم الله. كتخلطيه مزيان حتى كيتخلط كله مع بعضياته. من بعد ما كنخلطوه كنرجع نرجع ليه هاد الغليقه ديالو، وكنخليه في الثلاجه مده نص ساعه بحال هكاك حتى كيطلق فيه هاد حب الرشاد باش كيعطي مفعول زوين. وشكرا لكم خواتاتي.